ما تفسير قول الله تعالى وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم؟ نعم، كل الكائنات الناطقة والصامتة كلها تسبح الله بلسانها، بلسانها الذي لا تفهمه أنت. نعم انتهى. فالحصى يسبح والحجارة تسبح والأشجار كلها تسبح، لكن بلسانها الذي لا تعرفه أنت. لا تفقهون تسبيحهم يعني لا تفهمونه. نعم.